أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا غني يا مغني يا قاضي الحاجات. اللهم يا غني يا مغني يا قاضي الحاجات. صل وسلم وبارك على سيدنا محمد رحمة المهداة صلاة ترحمنا بها وتقضي بها حوائجنا وتغنينا بها عمن سواك، وعلى آله وصحبه بقدر خزائن رزقك يا رزاق. وعلى آله وصحبه بقدر خزائن رزقك يا رزاق. اللهم اصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم احفظ أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم عاف أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم استر أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم سلم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم آمين يا رب العالمين، بجاه سيد المرسلين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله، يصيب به من يشاء من عباده، وهو الغفور الرحيم. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها، ويعلم مستقرها ومستودعها، كل في كتاب مبين. إني توكلت على الله ربي وربكم، ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم، وهو السميع العليم. وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم، وهو السميع العليم. وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم، وهو السميع العليم. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها،
وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون اللهم رب السماوات ورب الأرض ورب العرش العظيم ربنا ورب كل شيء فالق الحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان وأعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء اقض عنا الدين وأغننا من الفقر سبحان الله عدد ما خلق سبحان الله ملء ما خلق سبحان الله عدد ما في الأرض والسماء سبحان الله ملء ما في السماء والأرض سبحان الله ملء ما خلق سبحان الله عدد ما أحصى كتابه سبحان الله ملء كل شيء اللهم صل على سيدنا محمد نور العين وغوث المحناجين ووسيلة الراجين وعمل اليائسين مفتاح اليسر والفرج من شرف الملكوت لما عرج صلاة تنكشف بها كربتي وتزيل غمتي
وتمحو ذنبي وتستر عيبي وتقضي حاجتي وتحقيق غايتي وتشرح صدري وتغنيني من فقري وتخلصني من ضيقي وتسهل لي طريقي وتغلب أعدائي ويكون بها دوائي وترفع مقامي وتجمعني يا إمامي وأرى غدوما أمامي ويقظتي منامي بطونا ومطهرا تحققا وجوهرا شهودا وسرا يقينا وجهرا فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب الحمد لله على كل نعمة وأسأل الله من كل خير وأعوذ بالله من كل شر وأستغفر الله من كل ذنب صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله توسلنا ببسم الله وبالهادي رسول الله وكل مجاهد الله بأهل البدر يا الله إلهي سلم الأمة من الآفات والنقمة ومن هم ومن غمة بأهل البدر يا الله إلهي نجنا واكشف جميع أذية واصرف مكائد العدا والتف بأهل البدر يا الله إلهي نفس الكرباء من العاصين والعطباء وكل بلية ووباء بأهل البدر يا الله اللهم أنت الحي القيوم اللهم أنت العلي العظيم اللهم أنت الخالق الرزاق اللهم أنت المحيي المميت اللهم أنت البديع البديع لك الجلال ولك الفضل ولك الحمد ولك المن ولك الجود ولك الكرم ولك الأمر ولك المجد ولك الشكر وحدك لا شريك لك يا واحد يا أحد يا صمد من لم يكن له ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد واغفر لي وارحمني واكفني ما أهمني وقد ديني ووسع علي رزقي فإنك في هذه الليلة كل أمر حكيم تفرق من تشاء من خلقك ترزق فارزقني وأنت خير الرازقين تفرق من تشاء من خلقك ترزق فارزقني وأنت خير الرازقين فإنك قلت وأنت خير القائلين الناطقين وأسأل الله من فضله فمن فضلك أسأل وإياك قصدت ولك رجوت فارحمني يا أرحم الراحمين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله
الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا خليل الله. الصلاة والسلام عليك يا صفي الله. الصلاة والسلام عليك يا ولي الله. الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله. الصلاة والسلام عليك يا نور عرش الله. الصلاة والسلام عليك يا آمين وحي الله. الصلاة والسلام عليك يا من زينه الله. الصلاة والسلام عليك يا من شرفه الله. الصلاة والسلام عليك يا من كرمه الله. الصلاة والسلام عليك يا من عزمه الله. وعلى آلك وصحابك يا شفيعنا يوم الجزاء. صلى الله تعالى عليه وسلم.